سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جينا مع الدراري شدوا العطله وقلنا علاش لا ما نجيوش الغابه منها يلعبوا هما، من حنا نفوجوا شويه من داك الروتين ديال الدار وديال هذا. قلنا نبدلوا الجو وجينا باش نديروا الطاجين هنايا، نتغداو ان شاء الله ونديروا كسكروط. المهم اللي درناها نتوما معنا فيها وبقاو معنا. ومرحبا بكم كاملين اللي بغات تجي للغابه تجي. والله الا الجو زوين والغابه مشمشه والجو مشمش صراحه. الجو ديال واحد يدير شي خريجه بحال هكا ويجيو ويفوجوا شويه. وما تنساوش ديروا لنا جيم وابوني، واللي ما دارش ابوني معنا يدير ابوني في القناه، وما تبخلوش علينا بكومونتير زوين، وقولوا لنا نتوما انواع ديال الفيديوهات اللي تبغيونا نبقاو نديروا لكم. حنا الصراحه واخا كنبقاو نديروا ولكن كنحيروا شحال من مره كنصوروا شي فيديو ما كنعرفوش شنو النوع ديال الفيديوهات اللي كتبغيو، ولا المهم اللي عنده شي فكره يقولها لينا. المهم حنا كنا جينا الدار كامله جينا باش نبدلوا الجو هنايا. ومي سعديه يلا عيطنا لها حتى هي راه غتجي عندنا، يلا عيطنا لها دابا قالت لك راه قريبه توصل. المهم اللي توصل بدات تهضر معكم حتى هي ودير معكم شي فيديو ان شاء الله. دابا غنقاو الخضره ديال الطاجين ان شاء الله. نحيدو غنقاوهم كاملين حتى الاخر ونجمعوهم في واحد السطيله ونغسلوهم. دابا درنا البصله، دابا ندير حتى الدجاج غنستف خيزو والقرعه وداكشي الخضره كامله غنستفها، وعاد ندير العطريه في شي زليفه وغندير فيها الزيت وداكشي وغنكبها من الفوق باش كيجي بنين صافي. داخل ولا نجي دابا شكون غنعاود ادخل جوات درنا العطريه كامله والثومه، نزيد عليه شويه الماء نكبه فوق الطاجين. دابا انا درت الماء نخلوه مزيان ما يبقاش باين.
الثاني حنا كنقادو فيه باش هذاك ما يقدناش، زدنا واحد اخر. البانه والمطيشه والبصله والكفته والبيض المنطقه خردوله كل جايه عندنا راهي كي سعديه موجود الخير. هاي ناقصانه انت يا كنتي ناقصانه نجيبوا بعدا كنعرف شي حاجه طايبه كاع ما نبقاو تعذبوا. احنا باغيين هادشي ديال الغابه. باغي الغابه ياكلوكم الكلاب. الغابه السلام عليكم. ادم كي دايرين بصحتكم؟ يعطيك الصحة. نوزها نشعلوا العافيه باش نديروا الطاجين الثاني. راه هو هذا الاول هو بدا كيطيب، بدا تيغلى. دابا نشعلوا باش نحطوا الثاني. هي شعلات العافيه نحطوا. ندير الماء نديرو غير من الجنب باش ما تحيدش ديك العطريه. صافي. الطاجين ها هو راه طاب. هذا تا هو طاب صراحه. هذا باين جميل. ايوا مرحبا بكم، اجوا تغداو معنا. اللي بغى اللي قريب الغابه يجي مرحبا. هاو الطاجين الاول صاب، هذا الثاني. المهم هو الغدا ديالنا. كنتمناو يعجبكم غدانا. وصراحه الجو اليوم زوين، كاين الصهد والسعوديه كتصايب لنا شلاضه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. عندك اش كديري يا خديجة؟ نشعل العافيه نطيب اتاي. نشعل العافيه باش نصايب اتاي. كنا خلينا هادشي شاعل ساعه ملي جلسنا بحال طفاو. شعل الفاخر نوريو كيفاش الطريقة ديال كيفاش الطريقه ديال تشعل العافيه. كتشدي العواد كديري عليهم ميكا وكتشبك العافيه. كديري الفاخر وها هي شعلات. شتي سيداتي كي جيت تنعرف نشعل ولا لا. ديال الطريقه ديال قلي البيض خاصنا الطريقه ديال اللي كاين. لا الحاجه
صافي. من بعد ما سالينا دابا كنوجدوا كاسكروط وجدنا صايبه كيكه حلوه جابتهم وجدان هادشي كرواسه وبغرير واتايها. مرحبا بكم. من بعد ما سالينا الصراحه دازت الخرجه زوينه ودابا حنا غادي نراجعوا للدار. الصراحه ظلم علينا الحال، دابا غنمشيو على رجلينا حتى للدار. المهم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.